اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صباح الفل والياسمين والسعادة على أغلى وأحلى إخوات ومتابعين في الدنيا، يا رب ما يحرمني منكم أبدا ولا من تعليقاتكم الجميلة. صباحكم هنا وسعادة وفل عليكم يا أحلى وأغلى متابعين. قبل ما نخش على الفيديو بتاعنا النهاردة، ده حمام، دي حمام أرماني أو حمام مش عارفة هو نوعه ايه، بس أنا كنت شارياه. هو حمام خليط عندي. الحمامة دي أنا كنت شارياه بقالها سنة عندي، زي ما انتوا شايفينها كده. ما بضتش غير هي مره وطلعت لي هو فرد زغلول واحد بس، ومن ساعتها ما عدتش بشوفها بتبيض. فانا قلت اغير مكان، هي اجيبها هنا مع الجوز اللي انا وريته لكم دي، اللي انا قلت لكم كنت مديها لسلفتي وقعد عندها يجي سنه، وقالت لي ما باضش، خدته منها فحطيته هنا، ما رضيتش ادخله على الحمام التاني. قلت عشان اشوفه ذكر وانتايه ولا لا، ولقيتهم ما شاء الله ذكر وانتايه وباض. هو صح ما طلعش الا هي فرد، بطين وطلع هي فرد واحد بس. بس حلو، عرفني ان هو شغال اهو. شوفوا بسم الله ما شاء الله اهو، هي فرده واحده طلع بيضه، باض البطين طلع واحده وفضل واحد بس، مش مشكله يعني، كده عرفت ان هو شغال. دي بقى العجم الذكر، فانا عارفه هعالجه ازاي. اهو شفتوا بيضه اهي، شوفوا طلعت بايظه، فانا هشيلها من تحته اهو. هو زغلول واحد اللي طلع اهو، بسم الله ما شاء الله، عرفت ان هو شغال. فانا قلت كده مية مية. كنت بعت احمد يجيب لي صفيحتين عشان اعلقهم، ونقلت الحمامه اللي انا قلت لكم اغير مكانها دي، وجبت لها ذكر وهحطهم هنا. الجوزين دول يبقوا في المكان دون مع في القطين دول. فقلت هسيبهم هنا واشوف الاتنين هيشتغلوا ولا لا. واتنقلت رحت شفت بقى الناحيه التانية، مفيش الا هما الاربع فراخ دولت والقطط الله يقرفهم برضو. شوفوا قرفيني، مش عارفه اعمل ايه في القطط دي، رغم ان انا شلت الباط وديته في البيت في الحته التانية اللي انا حاطه فيها اللي انا وريتها لكم في الغيط. وبرضو مش عارفه اعمل ايه في القطط دي، مش سايبيني ابدا، جايبين لي برضو فراخ ميته واكلينها لي. يلا بقى هعمل ايه، مش عارفه اعمل فيهم ايه. الحمد لله ان مفيش فراخ كتير على السطح، هما الاربع فراخ دول مفيش غيرهم وبس. المهم يعني خلصت واكلت الطيور، دير طين بسيط كده وسهل و... ويعني اوريكم اليوم بتاعي بيبتدي ازاي. المهم طلعت اكلت طيور زي ما انتوا شفتوا كده وشفت الحاجه اللي فوق اللي عايز يتنقل نقلته، وخلصت اكل طيور وشفت ايه اللي على السطح، ونزلت اشوف بقى ايه اللي في الشقه ده. انا كنت رحت الصبح احط للطيور، لان البط الباقيني لما نقلته هناك هو والبط التاني، فقلت بقى اروح الصبح الاول عشان اشوفهم، لان طبعا ما ينفعش اقعد. انا كنت بروح مره واحده في اليوم، دلوقتي ما عادش ينفع، لان الدنيا هناك بصراحه ما يعلم بقى الفيران انتشرت بطريقه رهيبه. فهاخد لهم سم فران وانا رايحه، لان لقيتهم كلوا بطتين اتنين بكني مني. بس يلا الحمد لله، اللي يجي في الريش بقشيش، ما علينا. المهم بقى نزلت اهو نشوفه بقى. قلت لو قعدت مش هكسل ومش هعرف اروق حاجه، وهيجي العصر عايزه مستعجله، عايزه اروح اشوف الطيور عشان ابيتهم برضو. فقلت لا، دي الخرزانه بتاعتي اللي كنت عيناها تحت الركن. فقلت لا، امسك الشقه الاول اروقها تروقه محترمه كده، وخليكم معايا وهتشوفوا انا هعمل ايه. يا رب الروتين بتاعي يعجبكم، وما تنسونيش في لايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. ويا ريت تسمعوا الفيديو، الله يكرمكم. انا ما بطولش في الفيديوهات كتير عشان ما تملوش منها. وبرضه يعني ما بتكلمش كتير، او ما لبقة في الكلام عشان اشدك للفيديو بتاعي. فخليكم حلوين كده بقى، ربنا يسعدكم والله. انتوا بتسعدوني كلكم بالكومنتات بتاعتكم، بلاقي كومنتاتكم جميلة والله، ومفيش حد بيعلق لي بكومنت سلبي بصراحة. ربنا يسعدكم يا رب. ما بشوف كومنتاتكم انا مش عارفة انا متلخبطة ليه. فبقى ببقى فرحانة ومبسوطة جدا بجد، انتوا ناس زي العسل. ربنا يسعدكم يا رب بولادكم زي ما بتسعدوني. شفتوا بقى انا مسكت بقى الركنه نفضتها، لو ان بعد ما هفرشها كده هرجع ازقها تاني، لان بصراحه لقيت تحته كميه زباله الله يسامحكم يا ولادي لا تحصى ولا تعد. بقى انا بشيلهاش بصراحه كل يوم، ما بكنس تحتها كل يوم، انا بروقها كل يوم كده واشيل السجاد وانفضه
واكنس تحته، ما بشدش الركنه شدها ولا اكنس تحتها زي النهارده، يعني كل اسبوع مره كده عمال ما بزقها واكنس تحتها. بس بصراحه انا كنت مفكراها ده احنا يعني انا عاملاها ما بقاليش يومين اتنين، اجي اشوف تحتها لقيت بصراحه تحتها كميه ما شاء الله، قشر سوداني وقشر لب ومناديل واقلام وبريات وحاجات كده. العيال بصراحه ربنا يهديهم يا رب ويهدي لنا وليكم. شفتوا بقى، شلت الفرش كله، لقيت الشمس حلوه وطالعه وجميله، فقلت بقى ايه بما ان النهارده حلو، قلت والله لا اشيل الفرش واروق الشقه ايه تروقه محترمه كده. كده مش هعمل اكل النهارده، عندنا اكل، فقلت بقى امسك الشقه اروقها حلو كده واظبط الدنيا. فقلت بقى شلت السجاده اهو زي ما انتم شايفين، حطيتها في البلكونه، ودي السناده بنبقى نقعد عليها، وده الكرسي بقى المعتاد اللي ولادي لازقين فيه عشان التلفزيون، طبعا قاعدين عليه ليل ونهار بالشكل عليه زينب واحمد. مين اللي هيقعد عليه؟ لا انا اللي قاعد الاول اهو. شوفوا بقى هنا جت اكنس بقى هنا ورا الركنه، الركنه دي فيها ايه ركبه كده مش جايه جنب الحيط، فبحط وراها المسند ده عشان العيال بيبقوا يزقها ورا الحيطه قوي، فبتفرق من التانية. بصراحه الركنه دي انا اشتريتها بس جت سكه، يلا الحمد لله اهو احسن من الانتريه. والانتريه كان مصارينه طلعت وما كانش حلو خالص، فانا اشتريت دي وفرحت بيها، بس طلعت اي كلام. بس يلا الحمد لله، ان شاء الله ربنا يسهل باذن الله ونجدد باذن الله. ادعولي ادعولي. هنعمل كل حاجه اهو. شفت بقى كده انا كنت شدت الركنه، ولما لقيت تحتها بقى زباله كتير طبعا قلت لا ما ينفعش، لازم اكنس بقى اشدها واكنس تحتها كلها عشان يبقى ايه نظافه، يعني نظفت كله حلو كده، ويبقى نظافه بعمق مش نظافه من على الوش وخلاص. يعني تقومي كده تدي لنفسك طاقه وباور كده، وتقومي وتتحمسي مني، وتقومي بقى تتحمسي مني، يعني تاخدلك طاقه نشاط وحيويه كده يا عسليه. مش تقولي الدنيا ساقعه مانيش قادره اقوم، والله الكسل هو اللي بيخلي الواحد سقعان ومش قادر يقوم. لكن لما تقومي كده وتجيبي، شوفوا بقى الزباله اللي طالعه من تحت الركن قد ايه اهو، وبالمقشه كده وانت بتكنسي تنزلي عنكبوت في السقف، عفر على الباب بالمقشه كده وانت شغاله يا عسليه، عشان العنكبوت وحش. العنكبوت دي بيجيب الفقر، بيقول ايه يعني ينطف الدار. فتمسكي المقشه كده مش تكنسي الارض وخلاص، لا، عينك على الحيطان على اللوند على المروحه عنكبوت عفره بالمقشه. تعملي ايد المقشه طويله زي خالتك سوسو ما هي عاملاها كده. شوف انا عامله ايد المقشه طول ايه، عاملاها اعملها عند النجار عشان اعمل العنكبوت واكنس في نفس الوقت. ماشي يا عسليه، حطيتي لايك ولا لسه؟ اهو زي ما انتوا شايفين كده مسكت الشقه خليتها ايه في ثواني، كل دي ما خدش مني نص ساعه، ومسكتها. وبرده شوفهم تراب على الضلف بتاع النيش بالمقشه كده اهو، تلاقي الدنيا رايقه وجميله قدامك كده. شفتم هنا بقى الجزامه انا حطها ورا الباب على طول، فحط عليها الدواء بتاع احمد والعلاج بتاعي، فايه محدش يخيل عليا ولا يقول لي ايه انت حاطه صيدليه ورا الباب. ما انا بقى مش هكذب عليكم، انا حاطاه هنا قدامي لان احمد بقى ايه ربنا يشفيه يا رب وحش عنه، عنده حساسيه على صدره. فالدواء دي بقى بتاع طول الشتاء ما بقطعهوش، لان اول ما الاقيه هيكح اجري اديله دواء، لان بصراحه لو جا تعب مني والحساسيه زادت عليه بضطر اسفه ان انا اديله جلسات على صدره وحاجات من دي، وانا بصراحه مش حابه الموضوع. حتى المقبض جت اشد الدرج عشان احط الحاجه في الدرج، قام المقبض طالع في ايدي. مش مشكله هنصلحه. المهم هنا صلحناه وخلصنا وروقنا الجزامه، ورحت احط دوره في الغساله قبل ما افرش. وزينب بنت بقى عماله تلف ورايا هات اما اروح اجيب كتب الدرس بتاع الترم التاني. خلصنا من الترم الاولاني هيجيبوا لنا الترم التاني، ما علينا اهو. شوفوا كانت لسه جايه من الفقي بكمبوشها، هي بتلبس طرحه على فكره يا جماعه ما بتخرجش كده، ما حدش يقول لي ايه الكمبوش دي، يا لسه جايه من الفقي دلوقتي. ما علينا، المهم اهو. شفتوا بقى مسكت السجاده نفضتها على البلكونه وجبتها فرشتها، بس السجاد دي اما بتيجي تنفضيه بيطلع وبره كده، فقلت اكنس وامشي عليه المقشه كده الاول قبل ما افرشه واعمله بتاع خليك الشافعي فرح يوم الخميس. المهم ايه فرشتها وكنست ولميت الوبر اللي طلعت منها، وقلت لزينب ناولين المقشه والجروف وناولتهم لي اهي.
ادت لها الفلوس بقى، وقلت لها روح هات الكتاب عشان ارتاح من زنك. حاكم زنب بنتي زنانه، لما بيكون لها حاجه ما بتفصلش، كل شويه هاتي يا اما اجيب، هاتي اما اجيب. المهم خلصت بقى، هو شوفوا فرشت الشقه وخليتها فله كده، فله شمعه منوره. ايه رايكم؟ المهم تحطوا لايك واشتراك في القناه. حطيتم ولا لسه؟ وتشجيع لخالدكوا سوسو. اهو شايفين الشقه بقت زي الفل. نقفل بقى وهوت الشقه. كنت بصراحه كتمه الشتا دي مقرفه. الواحد لازم لما بتكون الشمس طالعه كل يوم تهوي الشقه كده، تحس ان في طاقه حلوه كده دخلت الشقه. ايه رايكم؟ يا رب اكون شجعتكم وروتيني عجبكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.